بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هنتكلم على التكرار. في طريقة في الماتلاب وفي كل البروجرامينج اسمها انك تعمل لوب. لوب يعني تكرر حاجة أكتر من مرة. احنا قبل كده كنا بنتكلم دايما بيبقى في انبوت معين بيديك وبتعمل عليه عملية حسابية وبيديك اوتبوت. فده اللي كان بنتكلم عليه قبل كده. دلوقتي احنا عايزين نعيد الحسابات كتير قوي. ففي طرق مختلفة لعمليه الاعاده الريبيتيشن. احنا هنتكلم دلوقتي على حاجه واحده اسمها فور لوب. هنعمل ريبيتنج باستخدام الفور لوب. كويس. فالبدايه خلينا عشان نفهم الفور دي نروح هنا على الكوماند لاين، واولا نخلي الفورمات كومباكت بحيث ان يبقى ورا بعضه على طول. وبعدين انا خد بالك ان انا حطيت الكوماند ويندو فوق وحطيت الاديتور تحت عشان يبقى باين اكتر ليكم. وبعدين نكتب حاجه كده، اكتب 4i بتساوي 1 إلى 5 display i وبعد كده end. كويس. فانا عملت كده سطر. بصوا بقى ايه اللي هيحصل في حاجه زي كده. فلما عملت كده كتب من 1 ل5. طيب خلينا نكتبها تاني، بس بدل ما 1 إلى 5 خليها 1 إلى 3. 1 إلى 3. خليها بدل 3 خليها 0. ايه اللي هيحصل؟ ولا حاجه. 1 إلى 0 مفيش حاجه. فايه اللي حصل هنا في الستيتمنت دي؟ الستيتمنت دي انا عملت حاجه اسمها فور لوب كونستراكت. كونستراكت يعني شكل مبني معين من الستيتمنتس متكون من 3 حاجات. في فور بنقول ان في اندكس معين، رقم هيتغير من 1 إلى 3. 1 2 3. وبعدين اعمل حاجه وبعدين بطل. فالحاجه دي هتتعاد 3 مرات، والاي قيمتها بتتغير. اول مره بتبقى 1، تاني مره بتبقى 2، تالت مره بتبقى 3. فبالتالي هو هيعمل ديسبلاي للاي 3 مرات، 1 2 3. دي فكره التكرار، ان انت تعمل فور يعني لكل اي بتساوي من 1 الى 3 اعمل كده، وبعد كده خلاص الاند دي نهايه اللوب. طيب خلينا نشوف مثلا ان احنا عايزين نحسب السكوير روت بتاع 2. سكوير روت 2 انا لو استخدمت هنا رحت كتبت سكوير روت 2 هديني 1.4142. طيب ممكن احنا نستخدم طريقه اسمها نيوتن ميثود، هنتكلم عليها بالتفصيل بعد كده ان شاء الله. بس دي بتعتمد على الريبيتيشن. وابدا من اي رقم 1.5 واوصل لسكوير روت 2 عن طريق ان انا استخدم نيوميريكال ميثود اسمها نيوتن ميثود. فخلينا نعمل هنا بروجرام يحسب السكوير روت 2 باستخدام نيوتن ميثود. فالفكره في البروجرام دي كالتالي، ان احنا هنعمل ايه؟ اول خطوه هنعمل initialize a، وبعدين initialize x دي بتساوي، هخليها بتساوي a على 2 في الاول، وبعدين هعمل repeat 6 مرات، ان انا هعمل replace x by x plus a على x على 2 وديسبلاي x وستوب. فهي دي الالجوريثم او البلان اللي انا همشي عليه، همشي على الخطوات دي، ودول هعيدهم 6 مرات. هبدا بايه؟ بواحد ونص او بواحد او اي رقم، وبعدين هوصل للسكوير روت a عن طريق ان انا استخدم المعادله دي بتاعت نيوتن. طيب خلينا نكتب البرنامج. a بتساوي 2، وبعدين الاكس هبدا ب a على 2، وبعدين هيك هعمل ديسبلاي. هكتب انا بقول ايه، هحط array دي approach to square root a for a بتساوي، وبعد كده num to string a. احنا شفنا دي قبل كده display شكلها معناها ايه. اهو for i هيتبقى 6 مرات من 1 الى 6. x بتساوي x بتساوي x زائد a على x على 2، وبعد كده end.
بس قبل ما اعمل اند عايز اعمل ديسبلاي اكس. اجي اعمل ديسبلاي اكس، وبعد كده خليني حتى برضو نكتب الماتلاب فاليو. اكتب ماتلابس فاليو، وبعدين num to string square root 2. خليني احط كومان. طيب احنا هنشرح بالظبط احنا بنعمل ايه. فادي البرنامج اللي احنا مشينا عليه، تكون من 8 سطور. هيعمل ديسبلاي الاول ان انا بعمل ايه، وهيعمل الحسابات بتاعتي، وباين لي ديسبلاي اكس في كل خطوه. طيب خلينا نعمل له رن. يقول لي اعمل سيف للفايل، فانا هسميه فور لوبس، لان انا هقعد استخدم البرنامج ده كتير يعني. هسميه فور لوبس. فبيقول لي ان في ايرور في سطر 8. ما كانش المفروض احط السيمي كولون في الاخر. طيب برضو في ايرور في سطر 8، اغير، المفروض احط هنا القوس كده مظبوط. هعمل ران. تمام. فدلوقتي لما عملت ران كتب لي الاوتبوت بتاع البرنامج. The approach to square root a for a بتساوي 2، ده الجمله الاولانيه. وبعدين على كل خطوه من الست خطوات دول كتب 1.5. اول حاجه دي حسبها طلعت 1.5، وهي 1.4167 1.4142 وهكذا، وماتلاب فاليو 1.4142. بصوا خلينا نخلي الفورمات لونج عشان نشوف اكتر. واعمل ران مره ثانيه، اديني شفت تفاصيل اكتر، وماتلاب فاليو برضو اتكتبت. بس النم تو سترينج دي مش عجباني، فخليني اشيلها لان هي ما ادتنيش ارقام كتير زي قبل كده، واخليها في سطر لوحدها display square root 2 على طول. طيب لما اعمل ران كده اهي عادي الماتلاب فاليو بقت طويله برضو زيها، واقدر اقارن فعلا تقريبا بالظبط بعد 5 مرات وصلت لنفس الرقم. فانا دلوقتي استخدمت برنامج عملت فيه ريبيتيشن، استخدمت ميثود نيوتن ميثود، نيوميريكال ميثود، عشان احسب السكوير روت 2 اللي هي اوتوماتيك بتتحسب بماتلاب. بس في يمكن ماتلاب من جوه بيعمل نفس الطريقه دي، او البرامج الثانيه او الكالكوليترز حتى يمكن هي شغاله بنيوتن ميثود بنفس الطريقه. طيب ايه خلينا نبص على البرنامج اللي كتبناه نشوف هل احنا فاهمين كل حاجه فيه. الحاجه دي اللي هو الاساينمنت a و x، وديسبلاي بحط فيكتور وبحط فيه ادي السترينج، ونم تو سترينج بحول الرقم اللي هو الاي الى سترينج عشان اقدر اعرضه. وادي اللوب اهو. اللوب فيه ادي البدايه اللي هي بتقول له الاي دي هتتغير من 1 ل 6، وعند كل مره خد بالك ان الاي ما دخلتش معانا في الحسابات خالص، بس هي ده عداد. الاي ده بنسميه اندكس، عداد هيتعدي 6 مرات. وكل مره هيعمل الحسابه دي ويحطها جوه اكس ويعمل ديسبلاي لاكس. وبعد كده في هنا خد بالك ان انا حطيت عايز اكتب ماتلابس فاليو، فبتحط 2 كوتيشن سنجل كوتيشن ورا بعض، عشان انت لو حطيت واحده بس معناها ان دي خلصت السترينج خلص. زي ما حطينا واحده هنا في الاخر. ففي الحاله دي بنحط 2 ورا بعض عشان تبقى باينه انها ابوستروف زي كده يعني. تمام. طيب خلينا نحسب حاجه جديده. خلينا نحسب الفاكتوريالز. احنا عارفين الفاكتوريالز اللي هم ان فاكتوريال بتتكتب كده، دي بتساوي 1 في 2 في 3 في وهكذا لحد n ماينس 1 وبعد كده في n. ده تعريف الفاكتوريال المضروب. فخلينا نستخدم برنامج ان انا احسب المضروب بتاع n، وان ده مثلا وليكن 10، وخلينا نضرب مضروب من 1 الى 10. فانا نفس الفايل ده همسح كل اللي مكتوب قبل كده واخلي الان ب 10، وانا هعمل الفاكتوريال ده بتساوي 1 و4k بتساوي 1 الى n. الفاكتوريال بتساوي الكي مضروبه في الفاكتوريال، او تقعد تضرب في كل مره تضرب القيمه اللي قبلها. ديسبلاي الكي والفاكتوريال واند بتاع الفور لوب. طيب نعمل رن. برنامج بسيط هيديني هيعمل ديسبلاي لكي من 1 الى 10،
من 1 الى n وقدامها الفاكتوريال بتاعتها. ف اهو دي اللي عامله 1 الفاكتوريال بتاعته 1 2 2 3 6 4 24 5 120 6 720 7 45 وهكذا. ده لوب لطيفة استخدمنا فور عشان نقدر نحسبها، وده بداية البروجرامينج. هنتعلم بروجرامينج اكتر بعد كده، لكن الفور دي او اللوبينج ده جزء اساسي بيتعمل في البروجرامينج، انك بتعيد الحسابات. ممكن تغير قيمة الكي وتدخلها جوه الحسابات، او ممكن تعد وخلاص من غير ما تأثر في ايه اللي بيتحسب جوه. خد بالك برضو في حاجة ظريفة في الستايل، ان اولا احنا لما دخلنا جوه اللوب هو اوتوماتيك دخلني لجوه شويه في الكلام في الكتابه، لان دي حاجه اسمها اندنت. اندنت ده حاجه من البروجرامينج ستايل الظريفه، ده بتبين ان كل اللي على نفس المستوى دول بيتعاملوا مع بعض زي بعض، فده الاثنين دول على نفس المستوى، فدول جوه اللوب بتاعه الفور، ولما يخلص اللوب ترجع تاني تكتب من اول السطر. فالاندنتنج دي طريقه ظريفه. طيب خلينا نشوف حاجه كمان يعني نستخدم اللوب ليها. خليني اشوف limit of a sequence. لو انا عندي sequence بيتغير، مثلا عندي x of n دي بتساوي a أس n على مضروب n. كويس؟ فانت لو هتحسب لكل n خد بالك ان a أس n ده هيبقى رقم كبير جدا، فممكن يبقى عندك مشكله ان انت في وقت ما الرقم اللي فوق ده كبير جدا والتحت كبير جدا، فماتلاب يخلص، الارقام اللي فيه تخلص. انت عارف ان ماتلاب ليه ليميت لاكبر رقم ممكن. فانت ممكن تعمل حاجه تانية، ممكن تيجي تلاقي ان دي معناها ان اكس ان دي ليها فانكشن في الاكس ان ماينس 1 يساوي a على n مضروبه في اكس ان ماينس 1. لان الان لو حطيتها بان ماينس 1 هتلاقي ان في علاقه ما بين اكس ان واكس ان ماينس 1، فبالتالي دي اسهل كتير في الحسابات. انت ايه بتقسم ايه على ان وخلاص، المهم بتضرب في رقم. طيب خلينا نعمل برنامج، نفس البرنامج بتاعنا ده، نفس الفايل همسحه واعمل البرنامج. هقول مثلا ان الاي ب10، تمام، وعايز اشوف الليميت بتاع السيكونس، يعني السيكونس ده لما يكبر بتتغير ازاي معاه الارقام. اكس بتساوي 1 وكي بتساوي 20، اوصل ل 20. وبعدين هعمل اللوب بتاعي فور ان بتساوي 1 الى كي، لان هتغير من 1 الى اقصى رقم ممكن انا اخليه اكتر من 20 او زي ما انا عايز اخليه 20 بس. اكس بتساوي a مضروبه في اكس اللي قبلها على ان، وهعمل ديسبلاي نفس الحكايه زي ما عملت قبل كده ان مع اكس اند. تمام، فادي البرنامج الصغير اللي فيه الفور لوب. اعمل له رن. خد بالك ان هو الارقام كبيره جدا لان انا عامل فورمات لونج. خليني نعمل فورمات شورت ونعيد البرنامج مره ثانيه. طيب بصوا بقى ايه اللي حصل. 1 كان 10، 2 50، 3 166 و7 من 10، 4 ب 416، 5 800، وبعدين 6 خد بالك دي 1000 في 0.006 يعني 6 بقى 1388. فكل ده عمال يزيد يزيد، وبعدين وصل لرقم كده، وبعدين بعد كده بدأ يقل يقل وعدى 20 وصل رجع تاني ل 41. ولو زودت الكي قلته لحد 40 مثلا عملت رن هتلاقيه ان هو صغر جدا بعد كده قرب من الزيرو. فالفور لوب كان طريقه ظريفه ان انا احسب السيكونس بتاع الليميت بتاع السيكونس، او السيكونس دي قيمتها قد ايه عند الارقام الكبيره. لو انت حاولت تحسب الرقم ده مره واحده لعند 40، لو انا جيت قلت ايه، هاجي هنا اقول هي ايه عندنا ب 10، 10 اس 40 على فاكتوريال 40 اللي هو فاكتوريال 40. ممكن اكتبها اعتقد ان انا ممكن اكتبها كده برود 40 او 1.40. لا انا كده غالبا عملتها غلط، ثانية واحدة.
طيب خلاص سيبكم من دي، مش مشكله، دي نبص عليها بعدين. بس النقطه في ايه؟ ان انت ممكن تستخدم الفور لوب عشان تعمل حسابيه كانت بايخه شويه. الفور لوب ممكن كمان اعملها في سطر واحد زي ما شفنا في الاول، فور اي بتساوي 1 الى 3، بعد كده كوما، وبعدين مثلا ديسبلاي اي كوما اند. فانا ممكن اكتبها في سطر واحد بدل ما اكتبها في اسطر ورا بعض. مش شرط ان ممكن انا اعمل فيكتور A، اقول ان A ده بيساوي 2 4 5، ده فيكتور، وبعد كده ممكن اقول فور i بتساوي A، كويس، display i end. ده هنا هيعمل ايه؟ ده ما بقاش لسته من 1 الى 3، ده بقى الفيكتور، فهو هيمشي مره يبقى 2 ومره ب4 ومره ب5. فمش شرط ان دي تبقى لسته بالشكل ده، ممكن تبقى فيكتور. فلو عملت كده عمل 2 4 5 زي ما انا كنت عامل. طيب احنا دلوقتي اتكلمنا على الفور لوب وشفنا ازاي ان هو حاجه كويسه، بس النقطه في الفور لوب ان هو بياخد وقت طويل قوي في الحساب، وان انا احسن ان انا ما اعملش فور لوب، ان انا لو اقدر اعمل فيكتورايزيشن. اتكلمنا المره اللي فاتت على الفيكتورايزيشن، ان انا احول الفورمولا للفيكتور كله، هتوفر كتير قوي في الوقت في الحسابات. طب خد بالكم ان انا وانا بحسب الكمبيوتر بتاعي سريع، فحسب بسرعه في الفور لوب، بس انت لو عندك برنامج طويل وفيه كذا فور لوب، احسن انك تقدر تتفاداها، يبقى احسن كتير. طيب خلينا نبص، تخيلوا ان انا عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل سميشن لواحد على n سكويرد، كويس، من 1 إلى 100,000، 1 إلى 100,000. طيب ده اللي أنا عايز أحسبه، فأنا هعمل برنامج فيه فور لوب وهحسب الوقت بتاعه، هوريكم إزاي بنحسب الوقت. فلما تيجي تحسب الوقت بتبدأ تقول إيه؟ تيك توك، هو تيك يعني هتبدأ أحسب من هنا، وتوك يعني دي نهاية الحساب. طيب فهعمل سميشن، في الأول أخلي السم بزيرو، وبعدين أقول فور n بتساوي 1 إلى 100,000، الأس بتساوي أس، هزود عليها 1 على n تربيع، وبعد كده اند توك، كويس، وخليه يعرض الأس، يعني يعرض الأس هتشوف هتبقى بكام، كويس، ديسبلاي أس، تمام. فدي هتحسب 1 على n سكويرد من 1 100,000، والتيك توك دي هتقول لي الوقت اللي خدها من اول تيك لحد توك قد ايه في الحساب. تمام، فادي الديسبلاي، ادي الاس اهي، السم 1.6449، والوقت اللي خدته 0.001122 سكندز. طيب هل انا ممكن اعمل الحساب دي في سطر واحد عن طريق الفيكتورايزيشن؟ طبعا ممكن اعملها. طيب ازاي؟ ان انا هعمل، خلينا نبدا نحسب حساب بوقت جديد، تك، وبعدين اقول ايه؟ ان بتساوي 1 الى 100,000، ادي الفيكتور بتاعي، وهعمل السم في خطوه واحده، اقول السم 1 على ان تربيع، كويس، وبعدين توك، وبعدين هيكتب لي الاس بكام. خد بالك بقى في حاجه، ان انت هنا السم ده انا استخدمت على، بس استخدمت دوت على دوت سلاش دي، لان هي الان ده فيكتور طويل، فكل اليمنت فيه هعمل 1 عليه، وكل اليمنت فيه هعمل له تربيع، وده هيبقى فيكتور جديد، هشوف الصم بتاعه، الصم بتاعه ده هيبقى في اس. فانا هنا هو ما استخدمتش الفور لوب، بس المفروض هطلع نفس اللي هطلعه هنا. خلينا نشوف الوقت هيبقى الفرق قد ايه. تمام، حسبت اهو مرتين 1.6449، الوقت خدت 0.15 سكند، ولما حسبت بالطريقه اللي هي فيكتورايزيشن خدت اقل منها يمكن 100 مره، اقل منها يمكن 100 مره. فالوقت اسرع كتير جدا لما تعملها فيكتور. طبعا انت طبعا بتتكلم في حاجات وقت ضيق جدا مش فارقه، لكن لما بتتعاد الحكايه دي اكتر من مره، فانت لو هتعمل الحكايه دي مليون مره، فلما توفر 100 فرق السرعه، دايما انت وفرت وقت طويل جدا.
فدايما بنقول الفور لوب دي مفيده، بس لو تقدر ما تستخدمهاش. اعمل فيكتورايزيشن واستخدم الفورمولا في سطر واحد. طيب خلينا نشوف مثال كمان. عايز اعمل len 2 len 2 ليها فورمولا. الفورمولا هي عباره عن سيريس واحد ماينس نص زائد 1/3. انا فاكر كنت اخدتها في اعدادي هندسه، ناقص 1/4 زائد 1/5 وهكذا. فخد بالك ان الساين بتتغير قيمتها ماينس بلس، وبتمشي 1 على ان تقريبا، 1 على 1 1 على 2 1 على 3 1 على 4. فدي ممكن اعملها كفيكتور وممكن اعملها ك فور لوب. فخلينا نحط تيك وتوك ونعملها كفور لوب الاول. ساين بتساوي ماينس 1، وبعدين هعمل السميشن اس بتساوي 0 فور ان بتساوي 1. هنوصل مثلا ل 999 رقم كبير قوي. الساين بتساوي ماينس الساين، اس هتساوي اس زائد ساين على ان اند، ووريني الاس بكام. كويس، واديني الوقت. كويس، خلينا نمسح الكوماند ويندو عشان نبدا من الاول. وبعد كده هعيد ابدا حسابات من اول وجديد، وهعمل الشكل اللي هو فيكتورايزد. ان بتساوي 1 هفوت واحده لحد 3 تسعات، 1 3 5 7 وهكذا، لان انا هاخد الاثنين دول مع بعض، هاخد الاثنين دول مع بعض، واخد الاثنين دول مع بعض، وهكذا. فاذا اللي هجمعه الاس هتساوي السم بتاع الترمين مع بعض، 1 على ان ماينس 1 على ان بلس 1. تمام، وخلاص وتك. فاديني الاس هتشوف شكلها ايه. ودي بلاش نعرضها عشان ما تخش حاجه مساحه كبيره في الكوماند ويندو. تمام، فادي البرنامج انتوا ممكن تبصوا عليه على مهلكم تحاولوا تفهموه. بس الفكره ان انا استخدمت فور لوب واستخدمت فيكتورايزد فورمولا. لما عملت رن اول حاجه طلعت 0.6932 والالابس تايم 0.02 سكندز، تقريبا نفس الرقم. بس شوف الالابس تايم قد ايه، 100 مره اسرع، 100 مره اسرع لما عملت فيكتورايزد فورمولا. طبعا انت الكمبيوتر بتاعك هيديك اوقات مختلفه، وانا لو عملتها رن مره ثانيه هتديني اوقات مختلفه. بس الفكره ايه، ان دايما 100 مره اسرع. طب لو انا عايز اعرف لين 2 دي بكام، ممكن استخدم لين 2 بتاع ماتلاب. هو اللين في ماتلاب اسمه لوج، ف 0.6931 وانا تقريبا وصلت لنفس الرقم. طيب احنا كده شفنا الفور لوبس، ودي هنستخدمها اكتر وهنتكلم عليها اكتر لما نتكلم على structured programming. بس دي كانت مقدمه ليها عشان نعرف ازاي نعيد ونكرر الحسابات على ماتلاب. شكرا.